السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ايوا الحمد لله. كما كتشوفوا البنات، عندي غادي يجيو عندي شي ضياف. وجدت هنايا الكيسان ديال القهوة والصين وهذا البلاطو هذا ديال الزيت واملو، confiture، الزيتون. وعندي هنايا كما كتشوفوا هنايا عندي هنايا الكومير وكرواسون. ودابا انا كنوجد العشاء البنات بكري، مازالين ما جاوش، سمعتوني؟ وغادي نوجد العشاء بكري، هادشي اللي كاين. عندي هنايا الخرقوم، عندي هنايا سكينجبير، عندي كيلو ونص هنايا ديال اللحم. عندي هنايا الابزار، غندير غير بيدي حيت غندير غير شويه، هذا راه مجهد. وعندي هنايا الملحة، الملحة غادي ندير القياس ديال يدي. غادي ندير هنايا هاد الضامه هادي، بقات لي غير وحده حيت كنخرج ونجيبها. كرير البنات باش كنجلس مع الضياف وداك الشيء، وهذا الشيء اللي كاين. بنادم يوجد بكري، راهم جايين عاد في الطريق، تبقى كاع تحل. ندير واحد جوج فصوص ديال الثومه يكونوا كبارين، كيلو ونص ديال اللحم، كيلو ونص ديال اللحم. سمحوا لي البنات تحطيت عليكم، مشيت نقيت الثومه ومعني جيت. دابا غندير نحك هنايا الفصوص ديال الثومه. هنا غندير شوية ديال الربيع، انا عندي مقطع في الفريغو، غندير غير شوية. ايوا راني دابا شرملتو، غادي ندير واحد شوية ديال الماء فيه وغادي ناخذ نديرو يطيب غير شوية ونقص عليه البوطه. هانتوما غادي نشرملو دابا، غنشرملو غير في الكوك. ما درتش الزيت البنات، بلاتي شوية وندير الزيت وطلع الغليه. هذا هو الطياب ديال العراسات، هكا كيديروا واحد شوية ديال السمن، اللي ما كيبغيش السمن ما يديروش. ايوا هادشي اللي كان. دابا نخليه هنايا يتشرمل شوية حتى البلاتي وغادي نشعل عليه البوطه. ايوا هادشي اللي كان، نخليوكم معنا البنات. هانتوما البنات من بعد ما كملتها دابا غادي نديرها تغلي. والبصله هاني قطعتها هنايا، درت غير جوج ريوس ديال البصله باللحم. الضميره ديال الدجاج اللي كتبغي البصله بزاف. ايوا خليوكم معنا، انا غادي نديرها دابا طيب هي تغلي، عاد نزيد الزيت، نغطيها. ايوا هادشي اللي كاين. هانتوما البنات من بعد ما غلات، سمحوا لي نحط الطاي، غادي نرمي البصله اللي قطعت. سمحوا لي كنصور غير بيد واحد. غادي نزيد دابا الزيت. الزيت عندي هنايا كاس العنبه، هذا راه كيوزن كاس العنبه البنات. غادي نخليه هنا. غادي نزيد السمن، السمن حار ماشي حار بزاف، غير شوية غادي نديرو بحال هكا صافي. كاين نخليوها دابا طيب، غادي نسد عليها. يلا خليكم معايا. من بعد ما درت الطنجره طيب، نسولي على هاد الدجاج ديال الكوكو. درت هنايا البصل كيطيب، غادي نغطيها. يلا خليكم معايا. هانتوما البنات، من بعد ما طابت الكوكوط، هانتوما كما كتشوفوا ها هي تعسلات. يلا خليكم معايا. هانتوما البنات كي جات المرقه، هنايا جات خاطره وزوينه. عيني لا قالوا الله الله والهم ما هموني الله الله لا صفيت مع ربي الله الله سناتهم يزيدونا الله الله انا الملهي في ذنوبي الله الله الناس ملهية فيا. ايوا هانتوما من بعد ما زينتو بحال هكا، دابا غادي ندير لهم يتعشاو. يلا وما تنساوش البنات j'aime، الله يخليكم، الله يجازيكم بخير. والمناضه ها هي وجدتها حتى هي وال dessert. ايوا هادشي اللي كاين، الواحد خير ودارو عندك صافي. عيني لا قالوا.